في 31 أكتوبر 1987 أعلنت شركة مايكروسوفت عن إصدار النسخة رقم 2 من برنامجها مايكروسوفت إكسل. النهاردة وبعد مرور 35 سنة لا يزال مايكروسوفت إكسل متربع على عرش برامج معالجة البيانات والأرقام. النهاردة في عالم تحليل البيانات يعتبر مايكروسوفت إكسل من أسهل وأبسط وأقوى الأدوات المتاحة على الساحة. أنا وليد محمد ودي قناة زي أناليتكس، وإن شاء الله هنبتدي مع بعض رحلة لتعلم مايكروسوفت إكسل فروم سكراتش. مش مطلوب منك أبدا إن أنت يكون عندك أي خلفية أو معرفة مسبقة عن مايكروسوفت إكسل. كل اللي مطلوب منك إنك يكون عندك نسخة مسطبة على جهاز الكمبيوتر الخاص بيك. مطلوب منك هاند فري عشان تسمعنا كويس، ورقة وقلم عشان تسجل ملاحظاتك، فنجان قهوة علشان تركز معانا. يلا بينا. الحقيقة مايكروسوفت إكسل من أهم البرامج الموجودة دلوقتي على الساحة في موضوع تحليل البيانات. علشان نبدأ مايكروسوفت إكسل زي ما قلنا احنا مش محتاجين منك إن أنت تكون عارف أي حاجة عن مايكروسوفت إكسل أو حتى تكون استخدمته قبل كده. أنا عاوزك تتعامل مع البرنامج على إنه برنامج جديد بالنسبة لك خالص. مشكلتنا كلنا في التعامل مع السوفت وير أو مع البرامج اللي بالشكل ده إنه بنبقى احنا اتعلمناها بنفسنا من خلال فيديوهات على اليوتيوب، سألنا حد من زمايلنا، قرينا كتاب. وده شيء كويس مش وحش، لكن في النهاية بيبقى فيه شوية جابس، فراغات كده محتاجين حد يملاها من وقت للتاني. احنا بدايتنا مع الاكسل هتكون بسيطة جدا. احنا مبدئيا هنقسم الرحلة بتاعتنا على 4 كورسات. الكورس الاولاني مايكروسوفت اكسل اسينشالز، الحاجات اللي هي البدائية جدا والحاجات اللي هي بريف عن كل اوبشن او خاصية في الاكسل. الكورس التاني والتالت intermediate skills، وهنتكلم في كل حاجة فيهم على بعض المواضيع اللي هي متوسطة المستوى بالنسبة للناس. واخر كورس خالص هيبقى في الجزء الادفانسد في الاكسل. الكونتنت بتاع كل كورس من الكورسات دي هنسيبه لكم في الديسكريبشن بتاع الفيديو. يا ريت تنزلوا تبصوا عليهم علشان تعرفوا احنا هنشتغل ازاي وايه البلان بتاعتنا ان شاء الله. المحاضرات دي هتكون بمعدل تقريبا معدل 5 أو 6 أيام في الأسبوع، كل يوم تقريبا نص ساعة أو 35 دقيقة. الحقيقة أنا أفضل إن أنتوا تبدأوا في المحاضرات دي من البداية، تمشوا معانا واحدة واحدة، لأنه صدقوني مهما كان مستواكم في الإكسل فأنتوا هتلاقوا حاجة مفيدة وحاجة ممكن أول مرة تتعرضوا لها في الإكسل. خلينا نبدأ كده بسم الله. نقول إحنا هنفتح برنامج الإكسل منين. إحنا زي ما اتفقنا مفترضين إن هو متسطب عندكم كلكم، فبنضغط على مايكروسوفت إكسل بيفتح لنا الشاشة دي. الشاشة دي عبارة عن لو أنا هفتح بلانك ورك بوك، صفحة بيضة خالص في الإكسل، والحاجات دي تمبلتس أو نماذج جاهزة أقدر أشتغل بيها في أي وقت. لو أنا محتاج أعمل جدول أسبوعي، محتاج أعمل كالندر سنوي، في تمبلتس جاهزة في الإكسل تقدروا تعملوها وتستخدموها في أي وقت. في الحالة دي إحنا هنشتغل على نيو ورك بوك، قول بلانك ورك بوك. دي كده الشاشة بتاعة مايكروسوفت اكسل أول ما هتفتحوها. النقطة الأولانية اللي احنا هنشتغل عليها النهاردة هي التعرف على واجهة المستخدم بالنسبة لمايكروسوفت اكسل، وازاي نمتلك واجهة المستخدم دي وتبقى في ايدينا زي ما بيقولوا كده تيك تشارج، ان احنا نبقى قادرين نوصل لأي حاجة في واجهة المستخدم. طيب، خلونا كده نبدأ نقول. هناخدها من هنا مثلا. الاوتو سيف في حالة ان احنا دوسنا عليه او ضغطنا عليه، ده هيودينا ان احنا نرفع الفايل بتاعنا ده على الوان درايف، او على اي سيرفيس كلاود سيرفيس نقدر نخزن عليها الفايل بتاعنا. وده هيخلينا الفايل اوتوماتيكلي يتم حفظه بشكل اوتوماتيك. مجرد ما بنعمل اي تغيير على الملف هو اوتوماتيك بيحفظ نفسه يعني. فده هنقول مثلا تيست، اسف، تيست ورك بوك. اوكي، وهقول له تحفظه. خلاص اوتوماتيك هتلاقي الاوتو سيف بutton اكتف، وهو بالشكل ده هيبدأ يسيف نفسه اول باول او يحفظ الفايل اول باول. طيب،
نيجي بعد كده للجزء ده اسم المستخدم او يعني اليوزر نيم بتاعي. هنا هتلاقوا ماي بنفيتس. لو انت ليك مثلا بلان مدفوعة في اوفيس 365، فبيبقى فيه شوية مميزات بالنسبة لك. هنا هنلاقي upcoming features. لو في اوبشنز جديدة نازلة في الاكسل بتيجي هنا وبيديك فرصة ان انت تجربها اول باول. ودي الباترنز بتاعت المينيمايز والماكسمايز وكلوزنج الفايل. هنيجي بعد كده للجزء اللي تحت ده اللي هو ال المنيو. هنلاقي منها الهوم، في بعض الايكونز الموجودة وبعض الجروبز الموجودة. الحقيقة الحاجات دي ما هياش متوزعة كده بشكل عشوائي، لا متوزعة بشكل منطقي جدا. هنلاقي ان احنا الجروب ده فيه الدو والاندو. هنلاقي الجروب ده فيه الايديتنج، هنلاقي فيه الكات، الكوبي، الفورمات بينتر، البيست. وكل ده هنشوفه مع الوقت. يعني هنبدأ تدخل في كل حاجة من دي ونعرف هي بتعمل ايه بالظبط. هنا الجروب دي خاصة بالفونت. هل نخليه بولد، هل نخليه ايتاليك، اندرلايند، وهكذا. هنا الالاينمنت نفس الكلام. كل جروب من دي، الجروب دي يا جماعة كل جروب منها فيها مجموعة من الفانكشنز الريدي اللي هي جاهزة ان احنا نستخدمها مباشرة. هنلاقي هنا في التابات اللي فوق دي insert. لو انا محتاج insert chart، محتاج insert picture او shape او icon او 3D. كل حاجة من دي، كل حاجة محتاج اعمل لها insert هلاقيها هنا. هنلاقي الدرو لو انا محتاج ارسم البيج لاي اوت، وهكذا وهكذا. الحاجات دي كلها هناخدها مع مرور الوقت وهنبدأ نشتغل عليها. هنا لو انا عندي اي كومنت موجود في الفايل، وهنا لو محتاج اشير الفايل بتاعي. طبعا احنا النسخة اللي معايا دي نسخة مايكروسوفت اوفيس 365 او 2019. لو انتوا عندكم النسخة ال 2016 او الاقدم، يعني 2016 تقريبا هتبقى نفس الشكل. لو 2010 هيبقى الشكل مختلف شوية. فيعني خلينا كده ايه، هي المبدأ واحد او المعرفة واحدة او المعلومة واحدة. ممكن بس مكان الايقونة يختلف، مكان الفانكشن يختلف، انما بقية الوظائف كلها واحدة يعني. طيب المكان ده هنلاقي فيه حاجة اسمها الكويك اكسس تول بار. كويك اكسس تول بار. الكويك اكسس تول بار المفروض مكانه بيبقى هنا كده بالشكل ده. والغرض منه ان احنا نحط فيه الايكونز اللي احنا محتاجينها وبنستخدمها بشكل مستمر. ليه؟ علشان نسهل على نفسنا ويبقى الموضوع efficient اكتر وفعال اكتر. طيب انا هنا ممكن احط ايه؟ والله هنا ممكن احط اي فانكشن موجودة. خلينا مثلا نيجي هنا نقول والله انا عاوز بدل ما اروح كل شوية اقول insert picture، لا انا عاوز احطها في الكويك اكسس تول بار. فمجرد ما هعوز اعمل insert picture مش هدخل بقى عند insert واروح اشوف illustrations وبعد كده picture. لا، انا هدوس على هنا على طول واختار مكان الصورة اللي انا عاوز اعملها. طيب ممكن احط ايه تاني؟ ممكن احط مثلا اتجاه الصفحة. انا والله عاوز اتجاه الصفحة يبقى من اليمين للشمال او من الشمال لليمين. تمام، وهكذا. فانا في ايديا ان انا يعني احط في الكويك اكسس تول بار ده اي عدد ممكن من الايكونز اللي تخليني اوصل للايقونه اللي انا محتاجها او الفانكشن اللي انا محتاجها بسرعه جدا. تمام. طيب ايه بعد كده الجزء ده؟ ايه الجزء ده؟ الجزء ده هنا العنوان بتاع السيل. المايكروسوفت اكسل او اي سبريد شيت، اي سبريد شيت سوفت وير يعني، بيبقى معتمد اليونيتي بتاعته او الوحده اللي هو بيبني عليها كل الشغل هي السيل، الخليه. الخلية علشان السوفت وير يعرفها لازم لها رقم أو اسم الكولوم ورقم الرو. فاحنا في الحالة دي هتبقى C2، اسم الكولوم الأول وبعد كده رقم الرو. فهنا السيل دي اسمها C2. طب أنا عاوز D3، هكتب أنا D3. اتحرك على طول المربع ده على ال D3. طيب عاوز F5، اوتوماتيكلي راح على F5. فاحنا آلية النيمينج أو التسمية في مايكروسوفت إكسل بتعتمد على اسم الكولوم رقم الرو. تمام؟ طيب إيه بقى الجزء ده؟ الجزء ده اسمه الفورميولا بار.
الفورمولا بار او البار الخاص بالمعادلات. لو انا جيت هنا قلت مثلا A1 plus A2، انا كده عملت معادله. لو حطيت هنا 1 وهنا 2 هنلاقي اوتوماتيك F4 بتساوي A1 plus A2. فانا قادر هنا في البار ده ان انا اعدل محتوى الخليه، وقادر ان انا اكتب فورمولا في البار ده. تمام. طيب خلينا بقى نمسح الكلام ده كله. طيب هنوصل للجزء ده زي ما اتفقنا، دي مجموعه من السيلز الخلايا، وكل خليه ليها رقم او اسم الكولوم ورقم الصف. طيب هننزل تحت هنا هنلاقي دي حاجه اسمها الستاتس بار او الستاتس بار. لو انا جيت هنا مثلا كتبت كده واخترت numeric values، ارقام او قيم رقميه يعني، هتلاقي في الستاتس بار ده بيديك 3 حاجات. بيديك الافريج بتاعه الارقام دي، بيديك الكاونت عددهم ان هم 14 رقم، وبيديك الصم بتاعهم مجموعهم. اوكي. فالستاتس بار بيسهل علينا جدا التعامل مع ال الارقام وبعض الملخصات عن الارقام بشكل سريع. فانت مجرد ما بتختار مجموعه الارقام دي وعينيك تلمح هنا، هتلاقي على طول الافريج والكاونت والسوم بتاع الحاجات اللي انت اخترتها. طيب هنروح على اسم الشيت او التقسيمه بتاعه الورك بوك. احنا مبدئيا الفايل ده كله على بعضه كده اسمه ورك بوك. ورك بوك، الورك بوك متكون من كذا ورك شيت، متكون من كذا ورك شيت. فاحنا الشيت الواحد نقدر ندبل كليك هنسميه مثلا اس اتش اندرسكور 1، ده شيت 1. طب عاوز ادخل او اجيب اعمل شيت تاني، فكده بيبقى هنسميه مثلا شيت اندرسكور 2، وهكذا. فاحنا الورك بوك جواه كذا ورك شيت. تمام. ونقدر نسمي الورك شيت بالاسم اللي احنا محتاجينه. طيب هنيجي هنا هنلاقي النورمال فيو بالشكل اللي قدامنا ده، وهنلاقي البرينتنج فيو ده اسمه البيج لاي اوت. اسف، البيج لاي اوت. وده هنجيله مع مرور الوقت ان شاء الله هنتعرف عليه ازاي نقسم صفحة الاكسل الى اجزاء منطقية، هيدر ومحتوى وفوتر. تمام، بحيث ان هي تبقى صفحة شبه صفحات الوورد. وده هيفيدنا في ايه؟ ده هيفيدنا لما نيجي نعمل دوكيمنت او حاجه باستخدام الاكسل، ويكون فيها كم كبير من الارقام، وما نبقاش محتاجين ان احنا نروح نتعامل مع الوورد. طيب الفيو الثالث ده اللي هو البيج بريك. البيج بريك ده في حاله البرينتنج لما هنعوز نطبع كذا صفحه ونعوز نحدد اماكن الطباعه عامله ازاي. نرجع للنورمال فيو. هنلاحظ هنا على فكرة انه في النورمال فيو بعد ما رحنا للبيج لاي اوت والبيج بريك، هنلاقي انه في خطوط بدأت تظهر هنا، هي اللي هي تقسيم الصفحات بتاعة الاكسل. اوكي. هنا الزوم بار، هنا نقدر نزوم او نكبر او نصغر الزوم بتاع الاكسل، وممكن ناخد من هنا 100%. تمام كده. طيب دي كده بداية ازاي هنتحرك في الاكسل، ايه المكونات بتاعة البرنامج، ايه التقسيمة بتاعة الشاشة، تقدر تبص فين علشان تعرف ايه. تقدر تبص فين علشان تعرف ايه. هنا انا اقدر اشوف واعرف انا عندي كام شيت في الورك بوك، اسامي كل واحد ايه. طيب لو انا عندي هنا مجموعة من البيانات، فانا محتاج الافريج بتاعهم اوتوماتيكلي هروح هنا على الافريج والكاونت والسم. محتاج ان انا ابص على كذا فيو للدوكيمنت، فببص على البيج لاي اوت او على البيج بريك زي ما انتم شايفين كده. هو هنا ده الشكل بتاع الطباعة اللي هيتم. هو هيطبع الصفحة لغاية البوردر دي. اوكي. ونفس الكلام هنا كده. ماشي. خلينا نرجع تاني للنورمال فيو. طيب دي كده الانترفيس ببساطة. ان شاء الله في السيشن اللي جاية هندخل فيها بشكل اعمق شوية وهنتعرف على بعض الحاجات فيها. طيب خلونا قبل برضو ما نقفل السيشن دي، نروح على الباك ستيج.
ايه الباك ستيج؟ الباك ستيج هي الصفحة او شوية الاوبشنز الموجودة في خلفية الاكسل اللي تقدر من خلالها يا اما تفتح صفحة اكسل جديدة، يا اما تopen فايل اكسل اوريدي موجود عندك. فانت يا اما هتجيبه ريسنت فايلز، دي الريسنت فايلز اللي اتفتحت قريب، تقدر ان انت تفتح اي فايل منهم. ولو فولدرز فانت دي الفولدرز اللي اتفتحت قريب برضو اللي انت فتحتها قريب. لو حاجة shared with me على الدرايف، لو حاجة في وان درايف تقدر تفتحها. لو تبراوز البي سي بتاعك، وده لو حاجة على النتورك، لو هتاد وان درايف او اي خدمة من خدمات الكلاود، وتعمل براوز تتصفح الكمبيوتر بتاعك علشان تطلع منه فايل او تفتح منه فايل. هنلاقي هنا الانفو عن الفايل اللي احنا كنا فاتحينه، هنلاقي بعض البروبرتيز عنه والخصائص من الاوثر، تفتح الفايل لوكيشن وهكذا. لو انا محتاج اعمل كوبي من الفايل، لو محتاج اعمل له برنت، محتاج اشيره من خلال الوان درايف، فانا مش محتاج ان انا اشيره دلوقتي. ارجع الباك ستيج، لو هعمل له اكسبورت كرييت از بي دي اف او اغير الشكل بتاع الفايل، محتاج ابلش تو باور بي اي. وهنا يا جماعه يعني اوبشن خطير جدا بيخلي التعامل ما بين المايكروسوفت اكسل والباور بي اي سهل جدا. الباور بي اي علشان اللي ما يعرفهاش هي تول تو فيجوالايز الارقام، علشان نعرض الارقام على شكل شارتس ورسومات بيانيه محترفه. وقادر ان انا ابص على الاكونت في الحسابات بتاعتي، وفي الاوفيس باك جراوند والاوفيس ثيم لو انا محتاج اخليه بلاك او محتاج اخليه وايت وهكذا. لو هكتب فيدباك لمايكروسوفت والاوبشنز. اوكي، نرجع الباك ستيج. ولو انا حابب اعمل كلوز للفايل، اقول كلوز واقفل المايكروسوفت اكسل. طيب، يبقى احنا النهارده بدأنا كده بشكل مبسط جدا وسريع نتعرف على اليوزر انترفيس الخاصة بالاكسل، ونعرف ايه المكونات بتاعتها ونتحرك فيها بأي شكل. ان شاء الله في السيشن اللي جاي هنبدأ نمسك كل جزء من اليوزر انترفيس ونتكلم عنه بشكل مفصل، بحيث معرفتنا بمايكروسوفت اكسل تزيد مع الوقت، ونبدأ نبني أساس صلب وقوي نقدر نشتغل عليه بعد كده. متشكر جدا ليكم، واتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا، وان شاء الله في السيشنز اللي جايه تكون الاستفاده اكبر من كده. انا مش محتاجكم ان انتوا تزهقوا من الريتم اللي احنا ماشيين بيه، او تزهقوا من الحاجات اللي تبدو ان هي بسيطه ويعني تبدو ان هي تافهه يعني في بعض الاحيان. لكن صدقوني لما هتبداوا تبنوا الاساس من الاول على اساس قوي وعلى اساس سليم، ومالكين اليوزر انترفيس في ايديكم وعارفين منين بيودي على فين، هتلاقوا الامور ابسط واسهل قدام، ومش هتبقوا ماشيين بشكل عشوائي وعمالين تتخبطوا وتجربوا في اي حاجه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم.